واش هي الضوك؟ عسلامة. نسقسيك. نعم. كيفاه يعبر الجزائري عن الحب تاعو؟ يعبر الجزائري عن الحب تاعو بالاكل، mangiare بالاكل. الكائن الوحيد في العالم الذي يحب يحس بكرشه وياكل بقلبه. كيفاش شوية طلاق. تخيل انت par exemple واحد دار لك plaisir، ما تقولوش شكرا نعطيك ساعه، هيا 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 من عندي نخلص لك الحوت. Par exemple تداوس مع مرتك، درتو guerre مع مرتك، تدخل للدار، هي normalement تجي تجيب بالورد، je m'excuse، انا اسف اسيدي، والو، يوقف قدام الباب، هيا المشوي المشوي من عندي. بالماكله يفريو كاع اموراتهم بالماكله. لو كان نديرو يعني vraiment نديرو les analyses نلقاو بلي عندنا القلب في l'estomac. حنا تدخل بوارد الاخر. انا نعرف واحد عنده بزاف تعافر مع مرتو، عنده بزاف ما دارش رومانسي. هذاك نهار دخل حب يدير خرجه من القصب، جاب الورد ودخل للدار، السلام عليكم، عطى لها الورد، شافت فيه قالت له ايش تجيع هذه؟ اش راك تجيح؟ جايب لي لا انا معزانه يا جايب لي ورده، ولادك خليتهم للشر، جيب بطاطا، جيب بطاطا، جيب الحوت. على بالك كي تجيب دجاجه محمرة، نزار قباني راه يدير الشعر، دجاجه محمرة، ها هو الحب، الحب بالاطباق. الورد السفاله هذه تاع الورد ولا يخطيونا. هنا حنا عندنا القلب هنا، ها هو القلب. السلام عليكم ورحمة الله.